خوتي السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ نتمنى كلشي بخير وعلى خير. هذه تحية خالصة لكل متتبعي ومتتبعات قناة مزرعة الخير من مدينة القصر الكبير، وبالضبط في الحي من حي السلام الجديد فيما كنتواجدوا دابا حاليا. انتم الخوت كما كتشوفوا توصلت بالتقاضي ديال العلف ديال الدجاج. كما كتشوفوا هي تقاضيه كبيرة تبارك الله، لان جبت فيها كاع العلف اللي غادي نحتاج، وفي نفس الوقت كاين شي علف اللي ما كيتواجدش في المدينة هنا ديال القصر الكبير. داكشي علاش باش تجيبو من بلاصة اخرى بعيدة بالضرورة تجيب واحد الكمية كبيرة، بحال مثلا العلف ديال البياضه ولا العلف ديال ال démarrage ما كاينش هنا في المدينة. وهاد التقضيه كاملة انا وصلتني مع عند خويا عبد السلام، يعني من النواحي ديال وزان وبالضبط من مصموده. هذا تقريبا من النهار اللي بديت وانا كنتعامل معاه، يعني فيما كنبغي شي تقضيه كن demander عند خويا عبد السلام الله يذكرو بالخير، كيوصل ليا السخره ومن بعد كنطلعها لل village. دابا حنا كما كتشوفوا خويا محسن هو معنا غادي يهز داكشي اللي غادي يقدر عليه، والشي الاخر غادي نحطو عندي هنا في الكراج، كنولي عاود نحتاجو ونعاود نهبط نجيبو. الحمد لله سلامتنا، حنا وصلنا والحمد لله داز السفر بخير وعلى خير والامور كلها على ما يرام. كما كتشوفوا انا استفدت داكشي كامل اللي جبت. بالنسبة للتقضيه انا جبت قضية complet، يعني فيها العلف ديال البياضه والعلف ديال ال démarrage والكرواسون ديال التسمين. هذا اللي كتشوفوا دابا هو شعير، هذا déjà كان عندي جبته المرة اللي فاتت، كنت جبت 100 كيلو. غير بالنسبة للشعير انا ما كنعطيه للدجاج حتى كنرسلو، حيت ما كنكونش عارف المصدر ديالو، ربما يكون داوي ولا شي حاجة. هذه فرينه اللي جبتها دابا. بالنسبة للفرينه ماشي مشكل، يعني اللي غادي يبيعها لك يكون عارف واش déjà داوها ولا لا. هذه الذرة الصفراء، الذرة الصفراء مشرده، يعني هذه العليقه اللي كنعتمد عليها انا بالنسبة للدجاج، الذرة الصفراء والشعير والفرينه والعلف ديال البياض. اما العلف ديال ال démarrage وال croissant انا جبتهم حيت déjà عندي فقاصه م démarrée هذه تقريبا 15 يوم، فيها البيض ديال السمان وفيها البيض ديال الدجاج. زائد حاجة اخرى مهمة بالنسبة لهاد ال stockage، انا déjà درت عليها فيديو من قبل، غادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف، غادي تعرف الاهمية ديال stock يكون عندك واحد الكمية كبيرة والدور ديالو فاش انا باش يعطيك واحد الانتاجية، وفي نفس الوقت غادي ينقص لك حتى في التكلفة. يمكن لك ترجع للفيديو غادي تلقى كلشي بالتفاصيل. الا انا كنقول لكم ساعتكم سعيدة ونتمنى التوفيق للجميع، والسلام.